أعزائي المشاهدين، أنا ما كنتم أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. لدينا هذه الآلة الصغيرة الجميلة جدا، هي تستخدم ليوضع فيها ماء الصابون. لديها محرك تدور وتبعث هواء وتبعث فقاعات هواء وكذا كل، ولم يتم استخدامها منذ زمن طويل، لم نستخدمها فأصابها الصدأ وأصبح المحرك ساكن لا يتحرك إطلاقا. فاستخدمت هذا الزيت فتحسنت، يعني أصبحت تدور قليلا العجلة ولكن تقف من الحين للآخر. سوف نحاول إصلاحها مع بعض. انظروها، المحرك لا يتحرك، فنبخها قليلا. أريكم المكان الذي فيه صدى. انظروا، نساعدها قليلا فتدور. يعني هذا الزيت خارق صدقوني، يستخدم في السيارات، في المفتاح، في البراغي، في كل شيء. يعني هو معروف ومشهور جدا في أوروبا. هذا زيت الفيدي كارون معروف جدا. انظروا، لم يكن يتحرك المحرك، وصدقوني أكثر من سنة هي ملقاة، يعني لم نحركها. أضيف القليل، لأن المحرك عندما يبلل بماء الصابون وكذا طبعا يضربه الصدى، لكنه صدقوني مجنون هذا الزيت. واو، يعني معروف هنا، مشهور في ألمانيا، إنه باهر جدا، باهر. نتيجة فورية، يستخدم في الدراجات، في كل أشياء الذي يعني يضربها الصدى ولا تتحرك، يعني لديها حركة دوران أو شيء. الحمد لله، يعني أصبحت تدور ليس كفي السابق. نساعدها قليلا لكي يصل هذا الزيت، أو لا أعلم ماذا، هذا الشيء يصل إلى كل أجزاء المحرك. سوف أقلبه قليلا وأضيف له هنا. يجب على هذا الصدأ يعني أن يخرج من مكانه لكي لا يعرقل المحرك. نقص المحرك مرة أخرى. حاول مساعدته. حاول مساعدته هكذا لكي يدور في سرعته التي يدور فيها في العادة. حالته تحسنت، يعني مثل ما تلاحظون الآن. انظروا، يبعث الهواء. أحاول يعني أن أجربه الآن. آتي بماء الصابون وأضعه فيه ونرى النتيجة مع بعض قليل. طبعا لم يتحسن 100%، ولكن بعد سنة من رشتين من هذا البخاخ نتيجة باهرة جدا صدقوني.
سوف نقوم بفك البراغي هنا بهذا البرغي. هنا واحد آخر هنا هنا. المشكل أن البرغي هذا مفتاح البرغي لا يصل إلى هناك، فأخذت مقصا. سوف نقوم بتكبير الفتحة لكي نتمكن من إله هذا المفتاح البرغي. ندخل المقص هنا وندير بحذر، يعني حذري إلى حين، لأن ليس لدي مفتاح برغي بهذا الطول عميقة جدا هذه الحفرة اللعينة. فالآن سأخذ هذا المقص وأحاول أن أفتح هذه الفتحة أكبر أوسع لكي أتمكن من إدخال مفتاح البرغي. هكذا أدخلها. انظروها البلاستيك هنا طبعا بسبب توسيع هذا الثقب. أيضا نفس الطريقة أدخل المقص بالدوران هكذا، يعني أريد فتح هذه لأنها تدور ولكن ليست بسهولة مثل ما كانت في السابق. أفتحها لكي أتمكن من تثبيتها كاملة. نضع الصابون ونجعلها تشتغل مرة أخرى. يعني هذه العجلة البراغي اللعينة التي في الخلف هي يعني فتحت الجلد. هذا المحرك انظروا يدور هذا هنا بالسهل، انظروا. ولكن مثل ما نرى الصدى هنا هذا تراكم الصدى هنا. فالآن سأحاول أن أزيل هذا الصدى لكي يدور هذا بسهولة وتتحرك العجلة. بسم الله نأخذ هذا مزيل الصدى هكذا مثل ما قلت لكم. حاولوا أن ندير العجلة هكذا بيدنا قليلا هكذا لتسهل عملية دورانها. نزيل الصدى هنا قليلا. استعمل المقص لخربشة الجوانب الصديئة هنا قليلا. ويمكن استخدام هذا البرغي الصغير لنزيل ما نتمكن من إزالته من الصدى متراكم فيها هكذا. هو مثل المسمار، يعني هو مسمار ليس مثله ولكنه مسمار. سوف آخذ هذا المفتاح وإن كان مسمارا سوف أجذبه لكي نراه بعضنا هكذا. انظروا هذا هو المسمار ترونه. هنا كله صدى سوف آخذ القليل من الزيت وضعه في الداخل. يدخل وسط المحرك. هذا شيء طبعا جيد جدا. والآن سوف آخذ هذا الفاس وآخذ واحدا آخر لكي أستطيع أن أفتح العجلة هكذا مثل ما ترون. انظروا الآن أجذبها فأنزعه من هنا. انظروا الصدى، هذا هو المدخل الكبير الذي يعرقل حركة دورانها. سوف أضع فيه القليل من الزيت هكذا ونمسحه
أمسحه وأحاول خربشته في المقص هكذا كي تدور العجلة بسهولة. عندما ننزع الصدى عنه سوف تدور العجلة وسطه بسهولة، لأن فيه أصبح سميكا جدا، فالعجلة أصبحت يكبحها فلا تدور. انظروا هذا الصدى هكذا تصلاحها. يعني طبعا كسرت هذا الجانب الذي فيه برغي، ولكنني ليس لدي أي حل آخر. يعني علينا كسر شيء لنصلح شيء. في بعض الأحيان يعني يكون التكسير وسيلة للإصلاح. هذا هو المسمار، نزعنا عنه الصدى هذا، وأضخه مرة أرشه مرة أخرى ليتشبع بالزيت. والآن أحاول إدخال العجلة مرة أخرى، وانظروا كيف تدور بسهولة وسلاسة كبيرة. الآن أدخله مرة أخرى إلى مكانه هكذا هنا، وأطرق عليه قليلا ويعود إلى مكانه. لكن العجلة تدور بسهولة شديدة والله. أحبائي طبعا سوف أمسح هذه الجوانب. الآن علي إعادة العجلة إلى مكانها طبعا هنا هكذا. هذه المروحة تعود إلى هنا سنة وتدور أطلع أدخل في مكانك يرحم أبوك. نحن المسارات وهذا يعود إلى هنا هكذا كما أعتقد على ما أعتقد هكذا. هذا يعود إلى هنا هذه الطريقة. أحاول أن نعيد العجلة التي تدور في مكانها. هذا في الخلف هكذا الطريقة مثل هنا ذا هكذا على سامحوني يا عمران فقط أدخلته خطأ. صح. الآن العجلة هنا في التأمين السلامة، وفي العجلة الندامة العجلة في مكانها، ونغلقه هكذا ونديره نتمكن من إدخاله جيدا وصحيحا إن شاء الله. أدخل من فضلك هنا وهنا. نعم الآن نحن في مكانه، وسوف أدخل البراغي لكي نتمكن من إشغاله. أنا طبعا أنظر إلى الكاميرا من الحين الآخر، لأنني بدأت التصوير أيضا منذ قبل وفي المرة الأولى، ووجدت أن الكاميرا انطفأت ولم ألاحظ ذلك، فذهب كل شيء سدى والحمد لله. يعني ما زلت لم أقم بأي شيء وقتها. لكن الآن أريدكم أيضا المقدمة الأولى. أنا غلقت قبل أن أتأكد من عملها والله. يعني هذا كله لأنني يعني نفذ صبري، لا أريد أن أصبر أكثر، وأتمنى يعني أن تعمل الآن دون أي عناء. فهذا هو المشكل الذي كان فيها على ما أعتقد. بسم الله الرحمن الرحيم. انظروا الآن الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله. مع قليلا من الماء بالصابون
قليلا. الآن نضع القليل من الصابون هنا. لا أدري إن كان صابون هذا النوع من الصابون اللي يمشي معها، لأن لديها صابون خصوصي بها، صابون الفقاقيع. أحبائي اشتريت هذا السائل الخاص بالفقاقيع، هذه القارورة بلتر، فيها لتر خاصة بالفقاقيع، ذهبت لاشترائها وسوف نجرب الآن. طبعا عليه غسل قليلا من الصابون الذي كان فيها، لكن تلاحظون نتيجة أخرى يعني مختلفة تماما عن التي كانت فيه من قبل. صابون الغسيل كان فيها، لا علينا، أسكب قليلا. أحبائي انظروا الآن، قمت أيضا بتغيير البطاريات حتى لا أخفي عليكم، لأنني لاحظت أن دوران المحرك كان بطيئا جدا أيضا. انظروا الآن الفقاقيع التي تخرج. هذا هو هذا المنظر الجميل. انظروا كم الهائل، كيف تخرج منها فقاقيع، يعني البارتي، الحفلات، الأطفال. انظروا الآن، هذا نحتها جمال سيء جدا. طبعا لن يستطيع المرء عند احتفال أطفال شيء يستطيع أن يشغلها. جميلة جدا. اوكي يا أحبائي، أتمنى يكون قد هذا الفلوج قد أفاد العديد منكم وأحببتموه. إلى اللقاء بفلوج جديد، وأحبكم كثيرا. باي باي.